السلام عليكم حبيباتي، اش اخباركم؟ اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تصوبوا تقشرات لكم والناس اللي عزاز عليكم. اول حاجه كنديروا بحال واحد العقده بحال هكا، كندخلوا الخيط نخرجوه من هنا بحال هذا الشكل، بحال شكل عقده عاديه. من بعد كندخلوا فيها الكروشي وغادي نجرو شويه باش نصغروها بحال هكا، تولي عندنا بحال شكل عين. ها هي غادي نشدو الخيط هاد الصغير بهاد اليد والطويل بهاد اليد، وغادي نحاولوا نتنيوه على الصبع ديالنا بحال هكا. انا كنحاول نوضح بالنسبه للبنات اللي ما كيعرفوش يخدموا بالكروشي. وغادي نبداو نديرو ما يسمى بالسلسله، هي متكونه من عيون بحال هكا. ها واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، نديرو بحال هكا وكنرجعو للعين الاولى اللي درنا وكندخلو فيها الكروشي. ساهله ما فيهاش شي حاجه بحال هكا. ها هي دابا غادي ندخل، كنرجعو هادشي اللور بحال هكا، وغادي نجر هاد الخيط وكنجر كلشي بحال هكا ونخرجو من هنا وكندير عين بحال هكا. كتولي عندنا واحد الدائره صغيره هي اللي غنخدموا عليها. ها هي شفتوها دائره صغيره، نحاول نعاودها لكم باش تفهموا لان البدايه هي الاساس. نديروا عقده على هذا الشكل وكنديروا 5 ديال العيون. 1 2 3 4 5. كنرجعوا للعين الاولى وكنخشيو فيها الكروشي بحال هكا وكنلويو الخيط وكنجرو كلشي بحال هكا. صافي، هذا كنبقاو شادين هذا الخيط، نبقاو شادينه بحال هكا وكنبداو دابا غادي نخدموا وسط هاد الدائره اللي درنا. نخشيو الكروشي وسطها ونجروا الخيط بحال هكا، كنجروا بحال هكا بحال هكا. هذا كيتسمى عمود اولا ضربه. كنديروا كنلويو الخيط، نعاود بشويه، كنلويو الخيط على الكروشي بهذه الطريقه، كندخلوا الكروشي في هذه الدائره الوسط، كنجبدوا الخيط براس تاع الكروشي بهذه الطريقه وكنلويو الخيط مره اخرى على الكروشي وكنجبدوا وكنخلو بحال هكا، كنعاودوا نلويو الخيط مره ثانيه وكنجبدوا كلشي. هيا ولات عندنا عمود او ضربه هي هذه. نعاودها مره ثانيه بحال هكا. كنديروا وحنا كنخدموا في نفس الوقت كنحسبوا. هنا كان عندي 1 2 3، غنديروا 12 عمود او 12 ضربه في هاد الدائره هذه. كنخشيو الخيط نجبدوه بالكروشي، نخشيوه مره ثانيه ونجبدوه. صافي، سهله ما فيهاش شي حاجه. 1 2 3 4، درنا 4 5 6 7 8 9 10 11 12. دابا كملنا عدد ديال هاد الاعمده اولا ديال هاد الضربات.
خصنا نسدو هاد الدائره، ما خصهاش تكون تبقى بحال هكا. غادي نرجعوا لاول عمود درنا وكنخشيو فيه بحال هكا الكروشي بلا ما كنلويو الخيط، غير كنخشيو الكروشي بحال هكا. كنجبدوا الخيط بهذه الطريقه وكنعاودوه هو نيت نفسه، نجبدوه ندخلوه مع العين الاخرى. هي ولات عندنا دائره بحال هذا الشكل. هنا كنديروا جوج عيون، ها واحد ها جوج. كنجيو السنه الاولى اللي قريبه لينا بحال هكا، وكنديروا فيها جوج اعمده، ها واحد. هنا درنا عمود، خدمنا بعمود، دابا غنخدمو بنص عمود. نوريكم العمود. هادو الاسماء المتداوله، اولا بالدارجه كنقولوا ليها نص ضربه. في الاول خدمنا هنا بضربه، هنا غنديروا نص ضربه. ها كيفاش كتكون. كنخشيو اول حاجه كنلويو الخيط على الكروشي، كندخلوه في العين، كنهزو الخيط نجروه، وغادي نعاودو نلويو عليه الخيط وغنجرو كل شيء في مره واحده بحال هذا الشكل. نعاودوها مره اخرى. كنلوي الخيط، ندخل الكروشي في السنه او العين اللي يعني المواليه، وكنجبد الخيط وكنجر كل شيء. عفوا. المهم انا وريتكم هنا كيفاش كنخدموا نص ضربه. هنا باش كتنجح معنا القشرات خصنا واحد كنتم غاديين بالحساب. على هنا قلنا خدمنا 12 ضربه او 12 عمود. فوق منه في كل ضربه او غادي نديرو جوج مرات، يعني فوق كل عمود غادي نخدمو جوج مرات باش غتولي عندنا هنا 12 وفوق 24. هنا غادي نديرو في العين المواليه، ندخل الكروشي وغادي نخدم نص ضربه اولا نص عمود فيها هي نفسها. غادي نعاود ندخل الخيط ونخرجو باش غيولوا عندي جوج ضربات في كل عين. ها هي جوج ضربات في كل عين، ها الاولى وها الثانيه في نفس العين. ها الاولى وها الثانيه في نفس العين. في العين المواليه غنخدموا فيها جوج مرات، ها المره الاولى وها المره الثانيه. العين المواليه كذلك نخدموا فيها جوج مرات، ها المره الاولى وها المره الثانيه. نفس الشيء جوج مرات كنخدموا في كل عين. كل عين كنديروا فيها جوج ديال نصف عمود، اولا كيف كنقولوا ليه بالدارجه نصف ضربه. بالنسبه للبنات اللي تيخدموا الكروشي راه عارفين هاد لي مو تكنيك. ها هي دابا ولات عندنا الفوق، ها هي الا حسبناهم هادو غادي نلقاو 24. كيف الاول غادي نخدموا غادي نسدو هاد الدائره هذه كيف درنا في المرحله الاولى. باش كنسدو بوحده اللي كتسمى منغلقه، يعني هذه ما كنلويوش فيها الخيط، هذه غير كنجيو وكنخشيو الكروشي في العين الاولى، كنجروا الخيط وكنخرجوه. هذه كتسد لينا دائره. ها هي المرحله الثالثه او السطر الثالث. غادي
كنرتفعوا ديما بجوج عيون، واحد جوج، وغادي نبداو هاد الارتفاع هذا كيشكل لنا عمود. العمود الموالي او العين المواليه غادي نديرو فيها عمود ثاني بحال هكا اولا نصف عمود. عندنا دابا واحد جوج، غنزيدو الثالث، نزيدو الثالث، كنديرو ثلاثة، والرابع كنخدمو فيه جوج مرات، واحد جوج، خدمنا جوج في نفس العين، خدمنا واحد في العين الموالية، نزيدو واحد اخر يوليو عندنا جوج، والثالث كنخدمو فيه جوج مرات، الاولى هاد الثانيه في نفس العين، واحد جوج، والثالث نخدمو فيه جوج مرات، هاد الاولى هاد الثانيه، واحد جوج، والثالث جوج مرات. عندنا غير هاد السطور الاولين اللي فيهم الحساب، هاد ثلاثه السطور الاولين هما اللي فيهم الحساب، اما السطور اللي غيجيو من الفوق ما فيهمش، عاديين هادو كيتخدموا بشكل عادي، كنبقاو خدامين بواحد واحد. خدمنا جوج، دابا الثالث غنديرو فيه جوج مرات، واحد جوج، ودابا صافي كملناها. غادي نسدو منغلقه هكا، هي بالنسبه للسطر الثالث او الرابع. غادي نطلعو بجوج عيون، وغادي نبداو في كل عين اولا في كل فراغ كنخدمو عمود، كل فراغ بحال هكا غادي نخدمو فيه عمود اولا نصف عمود، عفوا بحال هكا. الفراغ ديما اللي الموالي كندخلو الكروشي، نجبدو الخيط ونجرو بحال هكا. هذا هو الشكل ديال الخدمه اللي غادي نبقاو طالعين بها، نبقاو خدامين بهذه الطريقه، ندخلو الكروشي نلويو الخيط نجبدوه وكنجرو كلشي نخرجوه ديال الطريقه هكا. سهله، فيها شي حاجه في الاول اللي كاين كتبغي التركيز وكتبغي الحساب، اما من بعد كنبقاو خدامين بنفس الطريقه. ملي كنوصلو هنا للاخر غادي كنسدو المنغلقه، ومن بعد كنرتفعوا بجوج عيون بحال هكا، وكنبداو نخدمو بالطريقه اللي سبقات، يعني في كل عين كنخدمو نصف عمود بحال هذا الشكل، في كل عين، في كل عين ها هي كيف ما كتشوفوا كندخلوا الكروشي. انا نعاود بالعرض البطيء ندخلوا الكروشي
نجروا الخيط ونجبدوا كل شيء، ندخلوا الكروشي، نجبدوا الخيط ونجروا كل شيء. العين الموالية اللي هي هذه، ندخلوا الكروشي وكنجبدوا كل شيء هكا. العين الموالية هكا، العين الموالية كنلويو الخيط على الكروشي، في العين الموالية كندخلوه، وبهذا الراس كنجبدوه وكنجروا كل شيء. هذه هي الطريقة اللي غادي نستمروا بها. انا كنت ديجا باديه بلون اخر، ولكن حيت غامق انا بديت لكم بهذا حتى تفهموا الطريقه، ونكمل في هذيك اللي كنت باديه. هي دابا بدات كتشكل معنا الشكل ديال التقشيره من القدام، بدا كياخد الشكل ديالو. انا غادي نسدها دابا بمنغلقه هنا بحال هكا. هي بدات كتشكل، ولات لينا بحال شكل قبيبه، بدات كتشكل. غادي نبقى قاعده بنفس الطريقه، كنديروا جوج ديال عيون، وفي كل عين كنخدموا نصف عمود بحال هكا. كبرنا شويه هاد القاعده هذه. دابا غادي نقطعوا الخيط وغادي ندوزو لمرحله اخرى. كنقطعو وهنا غادي نحسبو 5 العيون من هاد الجهه و5 العيون من هاد الجهه. هنا غادي نحسبو 1 2 3 4 5 وغادي نديرو واحد العلامه، كنديرو فيليل ولا نديرو اي حاجه كنعلمو بها. غندير خيط، ها هي بحال هكا. نحسبو تاني الجهه الاخرى 1 2 3 4 5 نبداو هنا الخدمه. نديرو بحال كيف الاول واحد العقده. ديما فاش كنبغيو ندخلو الخيط كنديرو هاد الطريقه هادي، كنجبدوه، كنديرو جوج عيون، كنرتفعو بجوج، وكنبقاو خدامين بنفس الطريقه اللي بدينا بها. بشكل عادي في كل عين كنديرو نصف عمود. داك الخيط يا اما كنخدموا عليه بهذه الطريقه هذه، يا اما كنقطعوه بالمقص. غادي نوريكم غير سطر واحد ومن بعد غادي نوقف الفيديو ونكمل الخدمه باش ما نطولش عليكم الفيديو. كنبقاو مستمرين حتى كنوصلوا للعلامه اللي درنا.
نبقاو خدامين بنفس الطريقة، نصف ضربة، وصلنا للعلامة. دابا غادي نخدمو فيها ونحيدو الخيط. هي هذه العلامة اللي درنا، نخدمو فيها صافي، نحيدو الخيط. ها هي نحيدوها، كتجينا بحال هكا. كنرتفعو بجوج عيون ونعاودو دورة اخرى، كنقلبو ونخدمو. هذه شوية مختلفة على البداية اللي كنا بادين بها. هي نفس الخدمة، هي الطريقة مختلفة شوية ديال اننا كنقلبو وكنخدمو من الداخل هكا. استمروا بحال هكا حتى البداية. هذه هي نقطة البداية اللي بدينا بها، نديرو ليها بحال هكا. هنا غتبدا تبان عندنا اشنو كنديرو. هنا بان لينا دابا اشنو غادي نبداو نديرو. هادوك اللي خلينا الوسط هما اللي كيبينوا لينا بحال هكا الشكل ديال التقشيره، بحال هكا غادي تبقى طالعه. غادي نخدم، المهم انا غادي نستمر بحال هكا. كنرتفعوا كيف ما قلت لكم بجوج عيون وكنقلب وكنخدم. مره كنخدم على برا ومره كنخدم لداخل بهذه الطريقه. هنا بالنسبة للمقاسات، يعني واش بغينا تقشيرة صغيرة ولا كبيرة، هي فين كنزيدو في العدد ديال الأسطر فقط. بغيناها عريضة كنزيدو في العرض بإضافة هاد بحال هكا. الا بغيت نزيد في العرض غادي ندير جوج مرات في العين بحال هكا، نزيد شي 4 العيون، ولا غنضرب شي، نخدم تقريبا جوج في كل عين. نقدر ندير نزيد جوج هنا ونزيد جوج الوسط ونزيد جوج في الاخر باش كتعرض شويه. ما الطريقه راه هي هذه. وصلت للاخر. هنا نخدموها بحال هكا وكنرتفع بجوج عيون وكنقلبوها بحال هكا وكنبداو خدامين لداخل بحال هكا. صافي انا غادي نستمر بنفس الطريقه
حتى نوصل لداك الطول اللي بغيت. الطول كيبقى على حسب الرجل قداش بغيتو، الانسان كبير ولا البيبي صغير، ولا على حسب الطول تاع الرجل. فاش نوصل للطول اللي بغيت غادي نرجع لكم. هي دابا بدات كتشكل معنا، بان لكم دابا شنو كاين. ها هي تجي بحال هكا. فاش كنوصلوا للطول اللي بغينا صافي غادي نقطعوا الخيط وغادي ندوزو باش غادي نسدوها بحال هكا. كنسدوها بهذه الطريقه، كتقلب بحال هكا وكنسدوها. نقدروا نخيطوها بالبرا والخيط من نفس اللون، اولا نقدروا نستعملوا الكروشي. كنبداو نجمعوا الجناب بجوج بمنغلقه. كنحيدو الزوائد ديال الخيط. وهي تجمعات. الا بغيناها قصيره كنكتفيو فقط نديرو لاضريس في الجناب ونخليوها قصيره. بغينا نطلعوها اولا نزيدو لها في العلو وغادي نخدموها من الفوق كيف ما غادي ندير دابا. غادي ندخل لون اخر، تبقى الالوان على حسب الذوق، و تقدروا ديروها لون واحد، تقدروا ديروا الوان على حسب كل واحد وشنو باغي. كنجيو هنا كنبداو نطلعوا بجوج عيون وغادي نخدموا بعمود. في كل عين نديروا عمود.
نستمر بهذه الطريقة حتى نكمل الدورة. في كل فراغ كنخدمو عمود بحال هكا. من بعد ما كنحصلوا على الطول او العلو اللي بغينا، غادي ندوزو نصوبو واحد الشبكة. كنرتفعو بجوج عيون، واحد جوج، وكنزيدو 3. كنفوتو العين الاولى، العين الثانيه، الثالثه كنخدمو فيها. هكا واحد جوج 3. هنا في الفراغ الاول كنديرو منغلقه، والفراغ الثاني كنديرو 5 الأعمدة. 1 جوج 3 4 5. ثم منغلقة و5 الأعمدة. كنبقاو غاديين بهذا الترتيب حتى الأخير. بالنسبه للشكل النهائي ديال التقشيره ديالنا هو هذا. يمكن لكم تزينوها بوريدات كيف ما حطيت لكم في الفيديو الاول ديال اساسيات تعليم الكروشيه، كيف ما يمكن لكم تزينوها بالعقيق او لا كيبقى تزيين على حسب الرغبه والذوق ديال كل واحد. ما تنسونيش من لايك الى عجبكم الفيديو، وبارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا. الناس اللي باقيين ما تابوناوش عندي ديروا لي ابوني، وبالسلام عليكم.